فما أحوجنا عباد الله إلى تكفير السيئات ومحو الخطيئات، خاصة في هذا العصر الذي طغت فيه التقنية الحديثة، وصارت الفتن تعرض على قلب المؤمن عوداً عوداً، شبهات وشهوات، مخالفات ومنكرات في الليل والنهار والسر والجهار، ترد عليه بغير استئذان ولا انتظار. فيا أيها المذنبون، لا تيأسوا من روح الله ولا تقنطوا من رحمة الله، بل اجعلوا كل ذنب تقترفونه دافعاً لعمل صالح تستقبلونه، لتكونوا دوماً في رحاب الله ومغفرته وستره ورحمته، فيشملكم بعفوه الواسع ويحيطكم بسياجه المانع.